انا قررت ابيعك. يا اجي. لان صايرة مصاريفك هواية. وايد. اي صايرة تصرفين هواية. اني؟ اي انت تريدين نحسبهن؟ اي. عمرك 3 سنين، روضة بالشهر 150,000، اكريليك كل اسبوعين ب45,000. شوف هسه خلصنا، لازم اروح اعيد لك اياهن. سنونك طلاء بالشهر 200. اكمل؟ والحفاظات، ها خليها سكتة لو كمل؟ باليوم ايش قد تصرفين حلويات؟ 100. ب2000؟ لا، وين اكو 2000؟ 5000 وما تكفيك. انا لو عمي انا بيك. شنو ايش بيك؟ انت ليش تصرفين هواية فلوس؟ خلصتيهن؟ لا، لو شوية. ماكو، انت تاخذ فلوس هواية، ابوك بعد ما عنده فلوس، خلص. ماكو أوفا. ماكو.